زمان كنا نشوف الدنيا مليانة حب، يعني مو اي اثنين بيحبوا بعض، العالم كلياتها كانت تحب بعض. هلا ما بيعرفوا معنى الحب الا يوم عيد الحب. ايه افضل هديه جات لك في الفالنتاين قبل كده؟ هي كانت شتيمه. دبدوب. ما بيحبوا يتعذبوا، خلص دبدوب. ايه الجاكيت ده. اه والله. هذيك السنة كانت عبارة عن box، يعني فيها اشياء وهيك من زوجي وبس. ايه بس هالسنة طالبة، أنا طالبة بخصوص عيد. شو طالبة؟ موبايل. برواز بصورتي وبرفع انه ساعة. كل عيد الحب المدام ما تقصر بتجيب هدية، بس أحلى شيء إنه لما بتروحي على البيت بتشوفي زوجتك والولادك، أحلى هدية. وايه افضل هديه انت اشتريتها لحد؟ انا ما بشتريش هدايا، عشان كده ما حدش بيحبني. ورد، هي عم نحسن نعبر فيها. يعني بحس انه وردة بتكفي اني اقدم له اياها يعني. حلو، يعني هو بيعطيك موبايل انت بتعطيه وردة، حلو الحب. لا لا لا، ورجينا ورجينا، حابين نورجيها الهدية على واضح. بوند ابيض واسود وطاقية ولفحة. بدنا نورجيها الهدية تبعها على واضح. هي مبدئيا هي هديتك بالفالنتاين من لا لسه لسه من في الشاب الحلو. بتآمن بالحب؟ اكيد طبعا، يعني هو اساس الوجود بالحياة. Je pense que c'est juste une perte de temps, ça nous distrait. الحب شيء اساسي يعني، بس مع مين بقى؟ هي دي اللقطة، مع مين؟ الحب لا بد كاين، حيت بلا حياة، بلا حب ما كاينش الحياة. الحب حاجة واعرة زوينة الصراحة، ولكن هو واعر شوية صعيب. Non, ça sert à rien, c'est inutile, c'est déprimant, ça brise le cœur. أكيد بآمن بالحب. شكله في شي حب بحياتك. هلا هيدا أول حب، وأنا وياه يعني بنحكي على تواصل، بس بيا ما بيعرف. يعني هلا فضحناك. ما كنآمنش به، ما عنديش مع، ما عنديش زعما مع الحب. علاش؟ باقي صغير عليه صغير. احتفلت قبل كده بالفالنتاين؟ انا متجوز حضرتك. هو يوم عادي، بس انه الحب مو بس بهذا اليوم، يعني على طول الحب ماشي. Are you in love now؟ انا احتفلت مرة واحدة بالفالنتاين وبعد كده يعني كرهت الفالنتاين، فمش هحتفل بيه تاني. لا ما بحتفل الصراحة، لأنه فيك تقولي إنه أنا بعيد عن الحبيب شوي. Ici au Maroc, comment on fête la Saint-Valentin? Bah, je trouve on s'offre des cadeaux, c'est tout. On fête pas beaucoup la Saint-Valentin au Maroc. Pourquoi? Parce que c'est pas dans notre culture. بتلاقي بقى الكورنيش مليان بقى، كل واحد هو وحبيبته وكده. خبرينا عن قصة حب عشتيها. كنت صغيرة كتير، تجوزت عن حب، ولا متجوزة طبعا، هاي النتيجة. يعني الشخص يلي حبيتيه تزوجتيه؟ أكيد. تحبي تقولي له شيء على واضح؟ طلعي بالكاميرا وقولي له شيء. بدي له بحبك كثير، هلا ولا بعد 100 سنة. إنه القصة هي الحبيبة اللي هلا موجودة هي بحياتي، إنه كانت معي بالمدرسة. يعني قصة حب طويلة. تمام، عمرها 10 سنين. رسالة تقولها لها دابا؟ هي كلها كنبغيك، نموت عليك، سويت نهيلة. بدي اقول لها بحبها كثير يعني، والله يخلي لي اياها، وان شاء الله كل عيد يقطع ونحن سوا مع بعض. Un message، عيشوا الحياة وعيشوا الحب.